الله يا علي الدرجان يا جوانا يا نامع دلو ابن السرية ويا مولاي بالله يا علي الدرجان يا جوانا يا نامع دلو ابن السرية ويا مولاي بالله يا لون غنائي من التراث الليبي تغنى به صوت المطرب الراحل محمد السليني اللي ودع رفاقه في الأيام الماضية في موكب مهيب تقديرا لمسيرته الفنية الزاخرة بالطرب الأصيل. محمد السليني فنان ليبي دخل مجال الفن في عام 1960 وهو في سن مبكرة على يد الموسيقار الراحل كاظم نديم عندما شارك في برنامج مع الهواة، ومنها انطلق في رحلته مع عالم الغناء حتى تم اعتماده كمطرب وغنى أنذاك أغنيته يا حنينة على العيلة اللي كانت من كلمات علي جمعة وألحان كاظم نديم. يا حنينة على العيلة ربي يبارك فيك، يا حنينة على العيلة ربي يبارك فيك، بك الحياة جميلة بك الحياة جميلة ويسعد من يرضيك. وبعد 3 سنوات انضم الفنان الراحل محمد السليني إلى فرقة المألوف ودخل الفن من أوسع أبوابه وبدأ في تقديم أعمال الغنائية وبأسلوب المميز اللي يعتمد على إيصال الكلمة المفعمة بالإحساس، ولعل أغنية خلوني في حالي هي اللي انطلق من خلالها وبقوة، كذلك أغنية حكى بكاني. يوم صاحبي عنك حكى بكاني عرفتك مشارك في غرامي تاني السليني مطرب صوته مليان بالمساحات ويمتاز بقدرته على غناء مختلف القوالب الغنائية، منها أغنية وين خليتوها أم الضفاير وين اللي كانت من ألحان الموسيقار علي ماهر، وأغنية من المغرب تقوى نارا اللي كانت من ألحان المبدع عبد المجيد حقيق، كما أنه ساهم في تلحين بعض أعماله من بينها قصيدة ميعاد وقلولها. محمد السليني فنان شارك في مهرجانات داخل وخارج ليبيا وكان سفير الأغنية الليبية الأصيلة وتحصل على عدة جوائز وشهادات تقديرية، وهنا تحضر أغنيته الرائعة اللي لقت رواج كبير على مستوى المغرب العربي، مشتاق اسمعها لو تدرين جو عيون مليانة صراحة. ويا لا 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 لي ويا لا لا ويا لا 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 لي ويا لا لا ويا لا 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 لي ويا لا لا ويا لا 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 لي ويا لا لا ومشتاق الزمان حاول لو تدرين مشتاق الزمان حاول لو تدرين لو تدرين شنوقي وتدري حبي نبض في عروقي وما نرضاش يا سمحة طولوقي وشوقي ليك يا نهر الملانة حاول لو تدرين لو تدرين شنوقي وتدري حبي نبض في عروقي وما نرضاش. ولأن المؤمن مصاب تعرض فناننا القدير لوعكة صحية
ألزمات الفراش مدة طويلة وألم به مرض عضال، ومع الوقت تدهورت حالته الصحية حتى انتقل إلى جوار ربه. رحل الفنان محمد السليني تاركاً وراء إرث فني كبير في مجال الأغنية الليبية يقدر بحوالي 350 عمل غنائي. رحمة الله عليه يعتبر غيابه خسارة كبيرة للأغنية الليبية. نرتقي بمستوى الأغنية الليبية مستقبلاً إن شاء الله. نادي يا بلادي يا زهر ونوار، نادي يا بلادي يا عزم وإصرار، نادي يا بلادي يا أرض المختار، شعبك يا بلادي ما يرضى بالعار.